السلام عليكم. اليوم عندنا لكم فيلا للبيع في مدينة القنيطرة، في منطقة هادئة بالقرب من شاطئ مهدية. تمتد هذه الفيلا على مساحة أرضية تبلغ 180 متر مربع، مع مساحة مبنية تقارب 270 متر مربع، موزعة على 3 مستويات. الطابق السفلي يتكون من صالونين ومطبخ مجهز وحمام. الطابق الأرضي تيتكون من 3 ديال الصالونات وحمام، والطابق الأول تيتكون من suite parentale وجوج ديال الغرف وثلاثة ديال البالكويات وجوج حمامات وزيد وزيد. الفيلا جات بلاصة مزيانة، هي عندها جوج واجهات، جهة مقبلة وجهة بحرية. الشمس كتطلع عليها في الصباح وكتغرب في العشية. الثمن ديالها 280 مليون بهذاك الأثاث اللي فيها. كيف ما شفتوا ال sous-sol راه كامل مجهز، حتى الصالونات ديال ال premier étage بثلاثة راه ال meuble ديالهم emballé مجموع محطوط. الا بغاها شي واحد كيف ما شاف عينو تما كاينه تما 280 مليون، مولاها هذاك ال meuble اللي فيها غادي يخليه له. ال meuble الاخر لا، اللي بغى يجي يشوفها مرحبا. وراه كاينه حتى اخرى بحالها مجهزة بالصالونات بكل شيء، اللي بغاها يتصل بيا على الخاص نصيفطها له، لحقاش مولاها ما باغاش تبان في الانترنت. وكاين تبيشيات اخرى ان شاء الله غنحطوهم بشوية بشوية.